السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ليكيب. إن شاء الله تكونوا بخير بألف عافية. اليوم عندي لكم أقل سعر ممكن تشوفوه لطلب بطاقة الفيزا الافتراضية ريدوت باي. كما هو معلوم أن هذه البطاقة راح تكون بسعر $10، لكن معي أنا إن شاء الله راح تشريوها فقط بسعر $2. العرض هذا خدمته خصيصا لكم لأنه تعتبر حاليا أفضل بطاقة فيزا افتراضية في الجزائر. تقدر تشتري بها من الانترنت سواء عن طريق تطبيق تيمو ولا علي اكسبرس ولا جوميا. بالإضافة كذلك تقدر تعمل بها حملات ترويجية على مواقع التواصل الاجتماعي مثل فيسبوك ولا تيك توك ولا تيليجرام. وليس هذا فقط، تقدر باستخدام هذا البطاقة أنك تفعل باي بال وكذلك تدفع في التطبيقات التي تتطلب شحن ولا اشتراكات شهرية. معناها البطاقة راح تكون جيدة من جميع النواحي. قبل ما نبدأ في الشرح حبيت نذكر المتابعين الجدد اللي عندهم اهتمام بالربح من الانترنت أني عندي قناة على التليجرام كما راكم تلاحظوا متخصصة فقط في مشاركة التطبيقات والمواقع الخاصة بالربح، والدفع راح يكون يا إما عن طريق $1 ولا الدينار الجزائري كما راكم تشوفوا أمامكم. أي شخص مهتم بهذا المجال ننصحك أنك تنضم للقناة نتاعي باش تستفاد أكثر. إذن بلا ما نطول عليكم ننتقل مباشرة لطريقة طلب البطاقة. راح نخلي لكم الرابط إن شاء الله في أول تعليق ولا في صندوق الوصف ويظهر عندكم بهذا الواجهة كما راكم تشوفوا أمامكم. أول شيء يجذب الانتباه تاعنا هو أنه تسجلوا عن طريق هذا الرابط راح تحصلوا إن شاء الله على $5 هدية كما راكم تشوفوا. لكن حبيت نعطيكم ملاحظة بسيطة أنه هذا $5 راهي غير متاحة للشراء إلى غاية أنك تطلب البطاقة. تقدر ثم تستعمل هذا $5 وتشتري بها من الانترنت. إذن طريقة إنشاء حساب جديد نضغطوا على هذا الخيار كما راكم تلاحظوا Continue avec Google باش نفتحوا حساب عن طريق الإيميل الخاص بنا. نختاروا إيميل بهذا الشكل كما راكم تلاحظوا. بعد ذلك راح يديونا مباشرة لهذه الواجهة. حنا وش راح نديروا دركا؟ راح نحملوا التطبيق الخاص ببطاقة ريدوت باي. الناس اللي عندهم تليفون اندرويد يحملوا التطبيق عن طريق بلاي ستور، والناس اللي عندهم ايفون يحملوا عن طريق اب ستور. كما راكم تلاحظوا مثال انا عندي اندرويد نخير بلاي ستور بهذا الشكل وراح يدينا مباشرة لهذا التطبيق. بعد ما نحملوا التطبيق نفتحوه بهذا الشكل وراح يظهر عندنا بهذا الواجهة. نديروا كلمة لوجين كما راكم تلاحظوا. بعد ذلك نهبطوا في الأسفل ونخيروا الإيميل الخاص بنا اللي سجلنا به في الموقع كما راكم تلاحظوا. هذا هو الإيميل الخاص بنا اللي سجلنا مع الأول. كما راكم تشوفوا يا ليكيب تم إضافة $5 مجانية في الرصيد الخاص بنا. الخطوة التالية بعد ما تحصلنا على هدية $5 وهي أنه لازم نأكدوا ولا نوثقوا الحساب الخاص بنا. كما راكم تلاحظوا أمامكم نضغطوا على هذا الخيار فيريفي. بعد ذلك نختاروا البلد كما راكم تشوفوا الجزائر، نديروا نيكست. بعد ذلك يطلبوا المعلومات الخاصة بنا الاسم واللقب لا دات دو نيسونس ولا تاريخ الميلاد. بعد ذلك هنا نختاروا طريقة التوثيق. كاين التوثيق عن طريق الباسبور، كاين عن طريق لاكارت ناسيونال، ولا كاين عن طريق رخصة السياقة. بعد ما نكملوا المعلومات الخاصة بنا نديروا كلمة نيكست. كما راكم تشوفوا أمامكم يطلبوا منا تصوير البطاقة وكذلك إظهار وجهنا باش يتأكدوا بلي هذا الشخص راهو شخص حقيقي. بعد ما كملنا جميع الخطوات كتبوا لنا ملاحظة باللي راح تدوم مدة المراجعة بين دقيقة واحدة إلى 5 دقائق. إذن بعد ما كملنا التوثيق نجيو لهذه الخانة كما راكم تلاحظوا، ثم تظهر عندنا بهذه الواجهة. هذه الواجهة خاصة بطلب البطاقة. كما راكم تشوفوا السعر الخاص بها الآن هو $10، لكن أنا قلت لكم أنها راح تسقم لكم فقط $2. الطريقة كيفاش راح تكون هو أنه كي تحبوا تطلبوا هذا البطاقة راح تكتبوا الكود البرومو الخاص بيا باش يخصم لكم ان شاء الله 20% من سعر هذه البطاقه. مثال البطاقه ب $10 كي تكتبوا الكود تاعي راح ينحيو لكم ان شاء الله $2. معناه $2 راهي راحت. بالاضافه كذلك انه كل شخص يسجل عن طريق الرابط تاعي ويطلب هذه البطاقه راح نعطيه مباشره $1. معناه الان عندكم نتوما $3 زائد $5 الهدية، معناه راح تسقام لكم البطاقة فقط $2 كما قلت لكم مع بداية هذا الفيديو. لكن حبيت نعطيكم تذكير أنه $5 الهدية راكم ما تقدروش تشتروا بها هذه البطاقة، لازم تشحنوا من أموالكم الخاصة. كي تشريوا هذه البطاقة راح تكون هذيك $5 قابلة للاستعمال. طريقة شحن البطاقة تاعنا كيفاش راح تكون؟ نجيو لواجهة رقم 1 كما راكم تلاحظوا. بعد ذلك نديروا كلمة ديبوزيت ولا إيداع. الإيداع راح يكون متوفر بعدة طرق، يا إما عن طريق USDT، كاين الشحن عن طريق باي بال وعدة طرق. مثال نتوما حابين تشحنوا عن طريق USDT نضغطوا على هذا الخيار كما راكم تلاحظوا. بعد ذلك نختاروا هنا الشبكة الخاصة بنا. كاين الشحن عن طريق BEP20، كاين عن طريق TRC20، كاين شبكة طون، يعني أي واحد يختار شبكة اللي تساعده. إذن بعد ما نشحنوا إن شاء الله $8
نعاودوا نرجعوا لواجهة طلب البطاقة. بعد ذلك نديروا كلمة ابلاي كما راكم تشوفوا. بعد ذلك نضغطوا على خيار القلم بهذا الشكل ونكتبوا المعلومات الخاصة بنا، الاسم، نكتبوا وين ساكنين، نكتبوا الادرس تاعنا كما راكم تلاحظوا، الولاية والبلدية، ولازم هذه المعلومات يكونوا صحاح. بعد ما نكملوا نديروا كلمة سايف. ننتقل الآن إلى طريقة إضافة الكود برومو ولا كود الخصم الخاص بيا. كما راكم تشوفوا أمامكم كاين هذا الخيار مكتوبة برومو كود، نضغط عليه ضغطة واحدة وتنبثق عندنا هذا الواجهة. نكتبوا هذا الكود كما راكم تلاحظوا باشا 12 وراح ينحي لكم إن شاء الله $2. كما راكم تشوفوا مكتوبة هنا ناقص 2. بعد ذلك نديروا كلمة باي. بعد ما نديروا كلمة باي إن شاء الله راح تولي عندنا البطاقة في طور المراجعة وفي طور ريفيزيون، وفي أقل من 5 دقائق راح تظهر عندكم إن شاء الله البطاقة تاعكم بهذا الواجهة. إذا أنتم بعد ما تكملوا هذه الخطوات ما عليكم فقط أنكم تتواصلوا معي مباشرة على الحساب تاعي في تيليجرام، وكل شخص كما وضحت لكم طلب البطاقة من الرابط الموضح راح نعطيه $1. إذا يا ليكيب إن شاء الله تكونوا فهمتوا وإن شاء الله تكونوا استفدتوا. هذه البطاقة تاعنا اليوم بطاقة ريدوت باي، أفضل بطاقة موجودة حاليا في الجزائر للشراء من الانترنت. إذا أي واحد فيكم عنده مشكلة ما عليه فقط أنه يكتب لي في تعليق وأنا راح نجاوبه في الحين. ما بقى غير نقول لكم أتهلاو في رواحكم ونتلاقوا في دروس أخرى إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.